السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كدير خويا؟ كلشي بخير؟ ايوا الشيء بخير الحمد لله. تقدر تعطينا شويه المعلومات على هاد لي زويتر ولا هاد الفرويد مير؟ مرحبا سيدي مرحبا. هاد لي زويتر كيفاش كيتربى؟ هذوك تجي زريعه من الخارج، تجي كتربى هنايا في الوالديه. وشحال كدير الثمن ديالها؟ على حساب الكاليبر، مناش حتى لاش تقريبا؟ عطينا شي فكره. كاين 6 كاين 5 دراهم على حساب الكاليبر. المهم أيه. الثمن اللي مستقر دابا هو 5 دراهم 5 درهم الثمن كيطلع ويهبط. على حساب البارك اللي كان كيطلع علينا شويه سلعه الثمن، حنا كنزيدو ديك 50 فرانك 60 فرانك بياس. الثمن مخير عندكم. وشنو هما هادو؟ هادو لي سانجاك، هادو عمرني ما شفتهم انا. هادو اللوغو ديالهم زوين. هادو كيجيو من الشمال، من الشمال. يجيو هنا اللوغو ديالهم بخير. وهادو بحالهم كيبان ليا. شنو هادو سميتهم؟ نوع اخر، فصيله منهم. فصيله منهم. هادو لي بالو. زوينين هادو كيبانوا في الشكل ديالهم. هادو كيطيروا صوت. وهما هادو نيت. هادو الصغار، هادو اللي بغيتي تصوتهم في المقلاد ديالهم مع التشومور ربيع بايلا. ديرهم في لي بات فوالا هكا. وهادو؟ وكاين هادو القصيبات الكوطو. هادو الكصيبات شحال كيديروا؟ هادو درهم بياس. وهادو كيفاش كتجبدوهم؟ دايرين كاينين شي عصا كتقطعوها بحال هكا وكتولي بحال هكا؟ كنبلونجيو عليهم. هادو هما دايرين بحال هكا. كيكونوا من عند الله. سبحان الله. فوق صغار شتي انت. لا لاحظتي هذه صغيره وهذه كبيره، فهمتي؟ سبحان الله. كيكون في الصغر بحال هكاك، تما غادي وكتكبر كتوصل حتى الحد ديالك، تقدر توصل حتى ل 20 سنتيم. بزاف. وهذا لي زوغسان تبارك الله شو قداش؟ كنفونديو عليهم تما، كنبلونجيو عليهم. تبارك الله. با شحال كتبيعوا هاد لي زوغسان؟ هادوك 2 دراهم، هادو دريهم. دريهم. هادو 5 دراهم بياسه. هادو كنبيعو ما بين 25 حتى 30 حتى 20 درهم الشبكه، على حساب انت كيف لي زويتر، مره طالعه مره هابطه. الثمن زوين تبارك الله. داكشي عندكم زوين. بس كاين 10 اللي بغى يجي عندك يصوني